مو كل يلي بتعطيه بيقدر عطائك، بعضهم بيتعود وبعضهم بيعتبروا انه عطائك حق مكتسب. الوجع الحقيقي مو انك تعطي، الوجع انك ضيعتي سنين من عمرك وانت عم تركضي ورا رضا الناس وتساعدي وتحتوي وتقولي معلش انا بفهمهم، وتعذري اخطاء كانت واضحة، وتسكتي عن كلام ووجع كان له صوت، وترجعي تعيدي نفس الدور مع نفس الاشخاص وكأنك عم تنتظري معجزة غيرهم، ومع الوقت ما بينكسروا هنن، انت يلي بتنكسري، لانك بكل مرة اخترتي تكوني طيبة على حساب نفسك، وبكل مرة قلتي معلش مو مشكلة، كنتي عم تخسري قطعة منك، لحد ما يجي يوم وتوقفي فجأة وتسألي حالك أنا وين عمري يلي راح؟ وين قلبي؟ وين الحياة اللي كان لازم أعيشها مو أقدمها لغيري؟ هون بتطلعي لورا وبتشوفي الحقيقة متأخرة، بس بتكون ساد أو مؤلمة، لأني إذا أكرمت الكريم ملكته، وإذا أكرمت اللئيم تمرد. في ناس العطاء بيكبرن، وفي ناس العطاء بيكشفن. مو كل عطاء اسمه كرم، في عطاء اسمه استنزاف مقنع بالطيبة. لما تعطي ناس ما بتحترم حدودك بتصيري بنظرهم ضعيفة مو كريمة، ولما توقفي بيحسسوكي بالذنب مو لأنك غلطانة بل لأنك بطلتي متاحة لإلهم على طول، فبيشوفوكي مقصرة ومتغيرة عليهم. فتعلمي تعطي، بس تعطي بوعي بنظام وبحدود. خلي عطائك محدود، مو لأنك تغيرتي بل لأنك فهمتي وتعلمتي درس، كرمال ما تكسري نفسك ولا يفضى قلبك ولا ينجرح بالك، ولا تصحي بعد سنين وتكتشفي انك كنتي تعيشي للناس ونسيتي تعيشي لنفسك. مو كل يلي بتعطيه بيقدرك، في ناس بتتعود على وجود عطائك وبس.